عايزين مني ايه؟ مش كفايه اللي عملتوه بتعملوه فيا؟ شايفها سودا انت شويه. انت بتعمل كل ده عشان انت جبان، خايف تواجه الواقع فبتهرب منه. استغفر الله، ربنا رحيم ما بيعملش اي حاجه وحشه. ما هو انت اكيد عارفه ان انا بعمل كل ده علشانك. الدنيا ما فيهاش الا سواد، ولو انت عشت وعليك يوم واحد من اللي انا عشتهم عمر ما هيبقى على وشك الابتسامه. ما تسيبنيش، انا محتاج لك. انت اللي سبتني. انا مش بازلك والله ابدا، بس انت افتريت انسان يلا وعيش حياتك، انت ليه؟ حس السعاده ما تشوفهاش، لان كتير من اللي بنشوفه بيكون نص ابتسامه. هو الاخ من بره ولا